شفت مرتك شلون تقول اني حيه؟ انت ما اسوي دفاع، انت ما يحباني، ليش اسوي دفاع؟ لا تدافع لي. أنا لا ما تدافع لي. ليش احرق قلب مالاني؟ لا. واحد ما لا. يحباني، ليش احرق قلب مالاني؟ على شنو؟ والله صحيح، اي عافية. والله ما يريداني، ما واحد ما يريداني الف مرة ما اريد هو. حيك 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 حيك. والله. يلا قوم نفذ عيني الحكم الثاني ما ان بيش شاء الله. الجولة. ان شاء الله اي زواج يسوي ما يشوف خير. ورثت بالبيت. عادي. حيحضرنا. نعلى على ابو تيك توك. ترى دمه محروق الولد لانه راح يتزوج. شباب، كم سنة مشاكله شباب، score شباب، حرقوا score. لا عليك انت. score. تقييد مو اذا تنحضر اني هم وياك فدوه. خليه يصير حظر، نعلى على ابو شركة تيك توك، شركة تيك توك زمان، شركة تيك توك زمان. لا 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 لا، ترى مراقبين بثك، لا عبالك شلون هسه شركة تيك حياكل توك بالك. زمان، شركة تيك توك زمان. لا والله لا لا، ما يصير ما يصير. اقول لك اذا تزوج اعزمك بعرسي. كفو احمد دهلكي، واحد عراق، والله احمد دهلكي، والله واحد عراق. وانا اريد الجولة اخوان. يسوي شنو زواج؟ اعزمك بعرسي. والله هيك يجيب فلوس اتشرى وتشرى قدام انت هيك، يعني زواج للفلوس مو للحب. عزيز. والله. هذا كلام قوي والله. لا. والله هيك ادب فلوس من اصل يم انت هيك اتشرى بالراس مال انت واروح. لا غلطان. والله. هاي ليش تقولون صعب؟ دائما زواج مع الفلوس ما يصير نجاح. زواج مع يا الفلوس. فلوس. زواج مع الفلوس شهر اثنين شهر يخلص غريزة طلاق. ليش هيك دا تحكي؟ مو كل اصابعك سوا. والله كله سوا، والله اذا اني يسوي زواج على مود فلوس، والله شهر اريدك اسوي طلاق. معصوب ليش هيك محروق دمك؟ ما محروق، على شنو يحرق؟ الف واحد ممنون بالاني، الف واحد. ليش ما مكتفي بمرتك؟ لا. باوع، لا اكو يعني مثلا هسه اني بعلاقة بها حب يعني من الطرفين، ليش تقول مصلحة؟ والله ما اصدق، والله ما اصدق بالحب. يحبك انت مو؟ طبعا. زين، اذا يحب انت، ها سوي تجربه بالهو. شلون؟ قول جيب سكينة قص ايد مال انت هيك. يلا الحكم، يلا حكم حكم حكم. لا اصبر يصير. عيني اطلبك غير حكم ما ذيك الجولة. ايه خلي اسوي حكم، سوي حكم. لا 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 لا، اطلبك حكم، انا اطلبك حكم مال قبل هاي الجولة. يلا شنو هسه حكم لا مال؟ تحكمني يلا. ولا حكمك. يلا شنو حكم مال انت؟ ها عندكم شطه؟ no والله. زين بالله سؤال. جواب. منو بالحياة إذا يطلب منك هذا الطلب وتنفذ له إياه؟ إذا واحد قال لك هيك يسوي بيدك. أنا أي واحد إذا يحب أسوي. تقول له أنا أنت سكتي. إيه أحبه، إيه والله أحبه، ليش؟ هسه يقول لا يعني هسه. هسه يقول بس شنو هسه أسوي؟ زين هسه هذا حب برأيك؟ أحب. لا يعني قصدي هل هذا الشيء أحب. تثبت به حبك؟ أي حب. انت اذا تاذي نفسك هذا الشيء لا، مو لا، تثبت لا، مو به حبك. أذية. هذا اذى النفس حرام. لا والله حرام. اي اذى النفس حرام. وهي ليش تغششك؟ زين قول حبيبه مال انت سوي تلفون، ها؟ okay. بس اسوي اذا يسمعنا يسوي، اذا هو هسه يسمعنا يسوي. يعني اخابره؟ لا هسه هو يسمع احنا ماكو فايده. اي سوي كتم live، اقول بالانت وسوي تلفون بال live. ورد اخوان ورد. شباب. يلا حكم على انت شنو حتى اسوي حكم، انا عندي حكم بالانت دي. اللي نازل وردة أبو تهلكي صفوان. واحد طه، عراق، احمد ذهبي. تهلكي واحد عراق شنو؟ ذهبي. ويا قمر، ويا قمر. حسام. عادي، انا ماكو دا قمر. اسمعها ترى، دا اسمعها. انا ماكو قمر. انا دا انا أنت قمر. اتحملها هواية لمرتك. شباب 10 ودرة، شباب 10 ودرة، حكم مال انت شنو؟ انا حد اساس اسوي حكم بالانت. يلا الحكم. آه. الحكم صفاء، thank you اخوان على triple. الحكم الاول، شطة عندكم؟ لا. ما عندكم شطة، ليمون ما عندكم، فلفل اسود خاشوقة كاملة تخليها ما تاكلها. اقدر، لو مو حكم ما يقدر، هذني ما يقدر، ما عنده مو طبعا. شنو هي هاي الاحكام؟ okay، انطيك احكام رياضية. تسوي قبضة. قبضه شنو؟ شلون حفسر هي القبضة؟ انت تسوي، قول هيك انت لازم تسوي. اطلع لايفات ابو عراق. اسيلا thank you. اخوان اخوان، ال triple لا يروح، حرامات، شو ينزل ينضرب فيه ثلاثة. زين okay، حيك حيك هلكاي، يلا قوم سوي لنا push up 50. push up شنو push up؟ push up، ضغط ضغط شنو؟ 50 والله. إيه. والله خمسة ما يقدر. هذا حكم بكيفك، انت حر. ما يقدر، تختار واحد. اسئله، thank you عيني، 50 push up، okay؟ وبعد. تشرب بطل مي كامل ب20 ثانية. بطل ماي شنو اياه؟ بطل ما خطر. مثال مرتك ما عليها، لا تتدخل مرتك، لا تتدخل الحية، لا بطل ما تتدخل. خطر. اي بطل مي، مي ايش تشرب مي بالبيت. كيف عندنا دبة؟ مال بيبسي كبير، لا لا، ما خطر، بس بزان هي هذا دبي ما خطر، شو بس اكو. يلا. مال كم glass؟ بس لو ما تتدخل مرتي. مال ما خطر اثنين glass مو؟ لا، اربع جلاصات اذا جلاصات. اي هذا اللتر، شو تريد؟ اي، اربعة من هذا. جيب. زيد الكيس. ارد علمه على الاحكام حتى يعوف الدراما. يلا يلا، حكم مال اني، حكم مال اني. نفذ حكمي بالاول. هسه اسوي نفس، اسوي نفس. اخوان، تكبيس تكبيس تكبيس. تمام. تكبيس. احمد لك يا احمد لك يا احمد لك يا احمد لك. قبل لا تخلص الجولة 8000 يصير تكبيس. اخوان، تكبيس تكبيس تكبيس. جيب واحد. باع صوتي، باع صوتي ببث بتليفونها. اي سيد سوران، welcome. واحد، يلا. نعطيك. ماكو كافي، ما عليها، لا تتدخل هي. يلا، اثنين، عافية، يلا. تيكا تيكا، خلي ابول، مو مشكلة. إيه تركة، يلا بعد واحد، عافية. بعد واحد. هي عبرت ال20 ثانية بس ما يخالف لأنه مو جديد على الأحكام. اشرب بعد، اشرب بعد. خلاص، طلع المي من الحلق. ها، اشرب بعد. لا لا، هذا لتر، عشت ايدك. إيه، نفذت يلا. الحكم، تمام. حكم مال Thank you اني so much. حكم مال اني. بس أنا هم فزت عليك ترى هاي الجولة. هسه حكم مال اني، يلا. اي، وراها تنفذ حكمي مال يلا. هاي الجولة، يلا. يلا. أحكامك. وقف. ما عليها مرتك. بس وقف. مرتك بس ما وقف. تنطيني الحكم، مرتك ما عليها بيه. اي، من هسه. بوقف. خد تسكت، خد تسكت. ده بس بص، ها، بس بص، ها، لا ترماي. وقف، لا ترماي، تجيب معجون تخلي بالحلقة مثل اني جولة كامل. اي. هاي اثنين، ثلاثة، راس بصل. انت ما نفذت لي الحكم اللي ما تقدر عليه، ممنوع تنطيني اياه، هذا قوانين. ما اقدر بصل، ما اقدر والله بصل. اي. ما أقدر. انا هم ما اقدر، ما يصير الحكم اللي ما إيه. تقدر عليه ليمون. ما تنطيني إياه. عندي ليمون. شطه. ليمون. عندي شطه. ليمون ليمون هو وقشر. زين. يلا. يلا. بعد. ايه 3. خل تسكت مرتك. شنو دشداش؟ انا منين اجيب لها دشداشه بالله؟ والله يقول خليه يسوي دشداشه انا اتك. والله هو يقول. يابا ما تلزميه لو تعلميه يعني شويه، اكو يلا. ما يصير. يلا نفس حكم. اوقف افتح. شباب كم سنة مشاكرة شباب سريع. ننزل ورده اضيفه اخوان. شباب ابرع 20 مدرة. أسير. 24 مدرة شباب. حكم قوي اسوي والله، اذا فزت اسوي حكم قوي والله. دي اسماعيل. 24 مدرة شباب. ما تفوزني ما تفوزني، راح انفذ لك مال ليمون. يلا جيب ليمون. وهاي اخر جولتها تحكمني وهسه تشوف ووراها تنفذ لي حكمي. يلا روح جيب ليمون هو قشر. دشداشه تريد؟ منين اجيب دشداشه عيني؟ يلا خليه يسوي لبس برمودا. شباب على ال square، كل على ال square شباب، على ال square حياتكم كلها على ال square فدوة. والله يسوي حكم قوي والله. هسه حشوفك شلون حتحكمني هسه. بس ما تسوي تلفون بالمدعومين. اوه تقييد ليش؟ يا معود عليك تقييد. ليش؟